مرحبا بكم، رجعنا لكم بوصفة جديدة. اليوم هنعمل كيكة البرتقال. كيكة هي صحية لكل أنواع الدايت، بالأخص لل keto diet ولمرضى السكر. يلا على الوصفة. جوز الهند 3 كوب ونص، 250 جرام. نطحن جوز الهند في أي خلاط متوفر عنا حتى يصبح رطب مثل هيك لازم يكون. زبدة ذائبة 50 جرام، حوالي تقريبا ربع كوب. بيض عدد 4. سأوضع جميع المكونات على الشاشة إذا كنتم بحاجة إلى التقاط صورة للمكونات. بيكربونات الصودا أو صودا الخبز معلقة صغيرة، ما يكون كتير. بديل السكر ستيفيا معلقة كبيرة. التحلية الكمية والنوع هو اختياري حسب نظامكم الغذائي، ممكن بشر البرتقال أو الليمون أو وضع الفانيلا. تقليب المكونات جيد مثل هيك لازم تكون. ممكن نستخدم أي قالب متاح عندنا، المهم إنه يدخل الفرن. أنا هستخدم هذا. دهن القالب بأي نوع من الدهون أو وضع ورق الزبدة. ممكن وضع القليل من أي نوع من الفواكه يكون مناسب لنظامكم الغذائي، هو اختياري. أنا سأوضع معلقة من التوت الأزرق. ملاحظة: عدم وضع كمية كبيرة من الفواكه حتى لا ينسكب سوائل على الكيك ويختلف المكونات معكم. تشغيل الفرن مسبق من الأعلى والأسفل 180 درجة مئوية. نوضع الكيك في الرف الأوسط لمدة 30 دقيقة أو حسب نوع الفرن. يفضل فحص الكيك باستخدام عود الأسنان للتأكد من النضوج. هذه المكونات هيك أصبحت جاهزة بعد 30 دقيقة. للحصول على قشرة جافة على الكيك بعد الطهي بنطفي النار، وتكون الكيكة داخل الفرن والباب مغلق لمدة 30 دقيقة تانية. انتظرونا مع كيكة بدون فرن، إن شاء الله قريب نعمل كيكة بدون فرن. يفضل وضع الكيكة على الشبكة حتى تبرد تماما، ولكن أنا حفرجيكم كيف منشان التصوير. هو مفروض إنه تبرد تماما، هي لسه سخنة، يفضل إنه تبرد تمام. شايفين كيف من الداخل كتير هي روعة، كل ما بردت كل ما كانت أفضل. والقشرة هذا اختياري، إذا أنتم بدكم إياها يكون إلها قشرة من الخارج، أنا بحب يكون إلها قشرة من الخارج، هذا هو اختياري حسب ذوقكم. شايفين كيف هي كتير روعة وسهلة وبسيطة. إذا ما بدكم يكون إلها قشرة من الخارج اخرجوها من الفرن فورا، خليها تبرد في المطبخ. ملاحظة: يجب عليكم التأكد من هذه الوصفة تناسب نظامكم الغذائي أو الوضع الصحي، لا يوجد وصفة تناسب جميع الأشخاص. خلينا نتذوقها. الله الله، بصراحة الطعم كتير روعة. بتمنى تكتبوا لي رأيكم تحت بالتعليقات لأنه رأيكم كتير بهمني. الناس الموجودة عندي على الصفحة على الفيسبوك، أتمنى يشتركوا بقناة اليوتيوب، اسم القناة شيف نائل، منشان يوصلكم كل جديد. في أمان الله.